جمال نزلها على الستيج، ما بدي اياها تطلع بصور المجلة. ما بقدر نزلها. نزلها ماشي، انا بنزلها. لا ما بتقدري تنزليها، امي بدها تصور معنا. عمل لك نزلها. خلاص. امي روحي اقعدي مع اخواتي. ماما امي سمعتي شو قلت لك؟ روحي عدي مع اخواتي. يا جماعة أنا بدي بيع أمي. في حدا بيشتري؟ الحبايب يا ضنايا انت، وكل امالي ومنايا انت. يا احلى غنوة في دنيا حلوة غنت معايا وزمان. يلا غمد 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 ماما، غمد غمد يا روحي يا جمال، غمد. شو؟ ما في حدا بيشتري؟ أنا بدي بيع على أمي. يا حبيبي يا عمري انت. على ما يبدو ما حدا بده يشتري. يا امي انت يا عمري. سامحيني. يا جماعة بقدم لكم أمي، أم جمال، الإنسانة البسيطة اللي تعبت وكافحت لحتى صرت مهندس وحبتني يارا بنت الأكابر. أمي اللي ما رضي حدا يشتريها. باركي لي أمي، أنا بشتريك. يا عمري انت. مين اللي قدر مثلك يمشي مثل دمي؟